Voilà يا جماعه، j'espère عجبتكم الفيديو نتاع parcours in real life تاع Watch Dogs 2. J'espère بالرسمي عجبتكم، خاطر تعبنا فيه، هذاك الكل صورناه في نهارين هكا. D'ailleurs ال week-end اللي فات، حتى من المونتاج كمل presque النهار الثاني، يعني قعدنا فيه نهار كامل، تعبنا تعبنا على الاخر. And here we go، الفيديو كيما وعدتكم تاع Watch Dogs 2 parcours real life هي à la base participation ال Watch Dogs Film Fest، اللي هي مسابقة عملتها Ubisoft الاحسن Watch Dogs parcours real life. شاركوا فيها برشا، quelque soit من ال monde arabe اللي هما كعبتين ولا هما ثلاثه، برشا معناتها، فما رواسه، فما فرنسيس، المان، et cetera. يعني حاجة internationale فيها برشا prizes يا جماعه. J'espère انكم تنجموا تفوتيو لي لوطا، تلقاو lien في ال description وين يهزكم، معناتها البلاصة وين تنجموا تفوتيو ويهزكم لل site web. Juste تنجموا تفرجوا فيه وتفوتيو، خاطر فما des prizes juste للرابح، ال winner الكبير، وفما des prizes juste اللي لم شكون اكثر واحد vote et cetera. يعني تلقاو كل شيء détaillé على ال site. Alors merci beaucoup يا جماعه، ما تنساش تبارتاجيو la vidéo هذه à fond مع اصحابكم، خليو pouce bleu، abonnez-vous la chaîne YouTube، et surtout اهم حاجة تلقاو lien في ال description نتاع اللي يهزكم ال festival نتاع Watch Dogs. ما تنساش باش تفوتيو. Merci d'avance، sinon نقول لكم à la prochaine، bye bye.